بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. يعرف الله تبارك وتعالى عباده بذاته العلية سبحانه وتعالى، وهو الذي دعا العباد إلى أن يعبدوه وحده لا شريك له أن يدعوه. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ثم قال الله، وهو الذي يدعو العباد إلى دعائه سبحانه وتعالى: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. الليل الذي يغطي الخلائق كلها، والذي في كل حي في حاجة إليه. والنهار مبصرا، جعل الله تبارك وتعالى النهار مبصرا يكشف الأشياء فيمتد البصر، وهذا تكون الهمة والنشاط وطلب المعاش. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. هذا من إنعامه وإفضاله سبحانه وتعالى، خلق الليل والنهار وتسييره، يعني تسيير هذا في الحياة على هذا النحو. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء، إشارة إلى الله تبارك وتعالى، يعني صنيع هذا الصنع العظيم من خلق الليل والنهار إنما هو فعل الله تبارك وتعالى. ذلكم الله ربكم، المشار إليه الله الذي يعرف العباد بنفسه سبحانه وتعالى: ربكم خالقكم ومتولي شؤونكم سبحانه وتعالى. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء. كل شيء، كل ما سوى الله تبارك وتعالى هو مخلوق، والله خالقه، هو المتولي وحده خلقه سبحانه وتعالى. خلقه إيجاده من العدم، إخراجه من العدم إلى الوجود، هذا فعل الله تبارك وتعالى. وكذلك إعطاء كل مخلوق خلقه صورته، هذا الله تبارك وتعالى. ما في شيء من هذه السماوات والأرض، الذرة الصغيرة، المجرة الكبيرة، الإنسان، الحيوان، الذي الله هو الذي صوره سبحانه وتعالى. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله هو المصور الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يعني كل مخلوق إلى معاشه وعمله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. بالضرورة ما دام أنه خالق كل شيء إذا لا إله إلا هو، لا إله حقا إلا هو. الإله هو المعبود، فإذا ما دام أن الله خالق كل شيء إذن هو المعبود، هو الذي يجب أن يعبد وحده لا شريك له. لأن كل ما يعبد من دونه لا بد أن يكون مخلوق أولا،
ثم هذا المخلوق لا يملك تصريف نفسه فضلا عن أن يصرف غيره، فما يملك لنفسه هو أصلا نفع ولا ضر. الشمس لا تملك لنفسها نفعا ولا ضرا، والنجوم والأقمار عبدت من دون الله لكنها لا تملك تصريف إيجاد نفسها ما تملكه، وتصريف نفسها ما تملكه، والله الذي يصرفها سبحانه وتعالى. وكذلك البشر الذين عبدوا من دون الله، عيسى أو العزير أو من يسمون بالأولياء، لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا فضلا عن أن يملكوا لغيرهم. قل إني لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، هذا كلام النبي. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. فما عبد شيء من غير الله تبارك وتعالى وهو يستحق العبادة. ما في أحد شيء يستحق العبادة، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا ولي من أولياء الله تبارك وتعالى ولا مكان شريف ولا مخلوق عظيم كالشمس. كل هذه المعبودات التي عبدت من دون الله تبارك وتعالى لا يستحق العبادة إلا ربها وخالقه. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فالشمس آية عظيمة في الخلق ومنافعها لا تعد ولا تحصى، ولكنها لا تستحق العبادة، وإنما يستحق العبادة من صنعها وسخرها للعباد، فهذا هو الذي يستحق العبادة سبحانه وتعالى. فالله يقول لا إله إلا هو، ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. ليس لا إله موجودا، الآلهة الموجودة كثيرين ما من شيء إلا وعبد، لكن ما هم إله. هو سماه من يعبده إله، ولكنه ليس إله. الإله في لغة العرب كل ما عبد، فكل ما عبد من دون الله. كانوا يقولون يعني من فعل هذا بآلهتنا، يقول قوم إبراهيم من فعل هذا بآلهتنا فهذه آلهتهم. وقال الملأ من قوم فرعون وقال الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. وقالوا أجعل الآلهة إلها واحدا، الآلهة التي تعبد نعبدها هذه يجعلها إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. فهذه سموها آلهة لكن تسمية. هل هو إله على الحقيقة؟ لا يمكن أن تكون إلها على الحقيقة، لأن الإله على الحقيقة الذي يعبد على الحقيقة لا بد أن يكون يستحق العبادة. كيف يستحق العبادة؟ يستحق عابده أن يقف له وأن يركع له وأن يصلي له وأن يدعو منه، ما يستحق هذا. هو ما يقدر ينفع عابده بشيء. فإذا عبادة يعني من يعبد غير الله تبارك وتعالى عبادة باطلة، وضعها في غير محلها، وضعها في شمس، في قمر، في بشر، ما في غير محلها. وضعت هذه العبادة التي هي أشرف عمل الإنسان العبادة، لأنها ثمرة القلب وتقديس. يخرج هذا العابد يقدس معبوده وينحني له ويسجد له ويطلب منه، والحال أنه لا يستحق كل هذا، ما يستحق كل هذا التقديس. الذي يستحق هذا هو الله رب العالمين سبحانه وتعالى. فالله هو الذي لا إله إلا هو، ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كيف تقلب على رأسك لا تفقه هذا ولا تفهم هذا؟ تؤفكون، تقلبون. فهذا الكافر يعني منكوس مقلوب. المشرك بالله تبارك وتعالى لا عقل له، منكوس القلب والعقل. ليه؟ لما؟ كيف تدعو غير الله تبارك وتعالى؟ كيف تدعو من دون الله إله لا ينفعك لا يضرك ما يفيدك شيء؟ هو ما يفيد نفسه، هو لا يستطيع أن يفيد نفسه ولا أن ينجي نفسه من عذاب الله لو أراده. ما يملك لنفسه ذرة من الخير ومن نافع، ولا يملك في هذا الكون ذرة. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك. ما يشترك مع الله في ملك شيء، وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. شفاعة هذه الذي تدعونهم من دون الله وتعبدونهم ما يقبل الله تبارك وتعالى شفاعتهم إلا من أذن له بالشفاعة، إلا اللي يقول له يشفع. عند ذلك يشفع، يقال يا محمد ارفع رأسك واسأل تعطى واشفع تشفع. فالله يذل أولا أن يشفع. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ من هو؟ مهما كان
ملك ولا رسول ولا غيره ما يقدر يشفع عند الله تبارك وتعالى إلا إذا أذن الله تبارك وتعالى وقال له اشفع، أقبل شفاعتك اشفع، ثم يحدد له من يشفع فيه، يقول له اشفع في هذا الصنف أو في هذا الشخص أو في هذا، فيحدد له الذي يشفع فيه. أما أن هو يقترع على الله تبارك وتعالى ويقول له أنا جئتك أشفع في هؤلاء، لا، ما يستطيع هذا، لا يستطيع هذا. لا بد أن يشفع في من يحدهم الله تبارك وتعالى له. وإذا شفع في من يعلم أن الله تبارك وتعالى لا يرضى، لا يقبل فيه رجاء وشفاعة، ما يقبله الله تبارك وتعالى يرده، كما قال جل وعلا ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ما كان للنبي، لا ينبغي له ولا للمؤمنين أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى، ولو كانوا أقرباء له، لو أبوه ولا أخوه ولا قريبه، من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. إذا كان تبين له أنه مات على الكفر، أن قريبه هذا مات على الكفر، فهذا ما ليس له. ثم قال الله تبارك وتعالى بعد ذلك وما كان الله ليضل يعني قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. فهذا الله تبارك وتعالى يقول لهؤلاء فأنا يؤفكون، يعني أن يؤفكون، أن يقلبون عن الحق ويتركون الإله الواحد الله سبحانه وتعالى خالق كل شيء، يترك الرب الإله الذي هو خلق كل شيء وبنيه كل شيء ويعبد من دونه ما لا يملك شيء، لا يملك لعابده نفع ولا ضر، بل لا يملك لنفسه هو نفعا ولا ضر. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. أنا كيف تؤفكون، يعني كيف تؤفكون هكذا وتقلبون وتبقون على هذا الشرك بهذا الكذب، وعمل لا ينفع صاحبه قط وإنما يضره، ولكن يظل سبحان الله على هذا، يترك الرب الإله سبحانه وتعالى الذي يستحق العبادة ويعبد من لا يستحق العبادة. قال جل وعلا كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. هذا السر، هذا هو سر هذا الإفك والكفر. كذلك كهذا يعني يسير الكافر في الباطل ويدعو ما لا ينفعه وما لا يضره، ويترك عبادة الرب الإله الواحد سبحانه وتعالى الذي بيده الخير كله، ويعني لا يدفع الضر إلا هو، يترك الله الذي يستحق العبادة حقا وصدقا ويعبد ما لا يستحق يعني العبادة، لأنه جاحد بآيات الله تبارك وتعالى، لأنه مكذب. لما كذب آيات الله تبارك وتعالى أعماه الله، جعل له هذا العمى وجعل له هذا، فجعله يسير فيما لا يفيد، يبذل مهجة قلبه وثمرة بدنه وعمله ويدفع أمواله ويجد ويجتهد في إله ما ينفع بشيء ولا يقدر يضر بشيء، فيكون سعيه كله إلى ضلال. كذلك يؤفك، يقلب ويفهم الأمور بالمعكوس على غير صورتها الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الذين كانوا بآيات الله يجحدون قدمت لهم آيات الله تبارك وتعالى، آيات الله المسموعة هذه من الرسل وآياته المنظورة في الخلق، ولكنه جحد. الجحد هو الإنكار، يعني أنكرها ولم ينسبها لله تبارك وتعالى وأخفاها وعميت عنده ولم يظهرها ولم يؤمن بها. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. ثم تفضل من الله تبارك وتعالى لبيان صفة الرب تبارك وتعالى وإنعامه وإفضاله. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هذا هو الله سبحانه وتعالى، وهذا إنعامه وإفضاله على الخلق. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا، الأرض اللي ما ينفك عنها أحد من أهلها، وين نروح فيها؟ أين يذهب يعني الإنسان؟ والأرض هي ملاذه، هذا أمنا، ما أن طريقة نخرج نعيش في غيرها.
فهو الذي جعل لكم الأرض يعني أيها الناس المخاطبين قرارا، قارة مستقر. انظر، ضع كوب الماء أمامك، ضع كذا تجد أبدا ساكن لا يتحرك، قارة مستقر. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا، قارة مستقرة ليست تهتز وتضطرب، ولو تركها الله تبارك وتعالى وخلاها لاضطربت، فإن الله تبارك وتعالى أرساها بالجبال. وهذا فيه دليل يعني للمخاطبين عند نزول القرآن ليعلموا أن هذه الأرض ما هي تحتها شيء ديت، كما قال جل وعلا والجبال أرساها، فلم يرسها إلا بالجبال التي جعلتها ثابتة، مما يدل على أنها يعني في فضاء، في هواء. وقد رأى الناس الآن بعد هذا، رأوا بأم أعينهم، رأوا أرضهم التي يسكنون عليها، رأوها كأنها مثل ما يروا القمر ومثل ما يروا الشمس، كرة معلقة في هذا الفضاء تسير. رأوا هذا رأي العين بعينهم الآن، يرون هذا، يرون أرضهم وهي تسير على هذا النحو، ومع ذلك هي قارة ساكنة تسير في مسارها وفي مداراتها المتعددة، مدار حول نفسها، دورة كاملة تدور حول نفسها في يوم وليلة 24 ساعة، وتدور دورة كاملة حول الشمس. هذه مركز يعني هذه المجموعة، الأرض وأم مجموعتها تدور دورة كاملة تأخذ سنة شمسية قربا وبعدا من الشمس وميلا لمحورها، حتى تتكون 4 يعني فصول من الفصول عليها. فهذا الأرض التي جعلت قارة، والحال أن بهذه يعني الحال، فهذا الرب من يستطيع أن يفعل هذا غيره؟ فالله يخبرنا عن نفسه سبحانه وتعالى ويقول: الله هو الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء. السماء التي فوقهم بناها بناء، وبناءها قوي، ما هو هش ولا متداعي بحيث انه يسقط منها. لو سقط علينا قطعة يعني من قطع هذه السماوات لما كانت لنا حياة، لكن الله تبارك وتعالى بناها وجعلها سقف محفوظ لهذه الأرض، كما قال تبارك وتعالى: وجعلنا السماء سقفا محفوظا. وقال: والسماء بنيناها بأيد، بقوة، وإنا لموسعون. موسع الله تبارك وتعالى هذه السماء سعة لا تبلغها عقول المخاطبين، عقول البشر لا يبلغون، يعني لا تبلغ سعة هذه السماوات العظيمة. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم. صوركم مخاطبين بني آدم فأحسن صوركم. الإنسان قد خلقه الله تبارك وتعالى في أكمل صورة، أحسن صورة بالنسبة إلى سائر الحيوانات الذين يعيشون في هذه الأرض. صورة الإنسان أكمل صورة من حيث اعتدال القامة والسير على رجلين وليس على 4، وخلو جسده من الريش والشعر كالطيور والحيوان، وتكميل صورة الوجه. إنما صورة الوجه، صورة وجه الإنسان على هذا النحو أكمل صورة وجه لكل هذه المخلوقات. انظر كل الوجوه بعد ذلك، وجه الحيوان، وجه البقرة، الثور، الأسد، غيره. صورة هذا الوجه بوجود العينين في رأسه في المكان المناسب، الأذنين بالحجم والمكان المناسب، تجميل الصورة يعني بالرأس بهذا الشعر، تكميل الله تبارك وتعالى الرجال باللحى وحجب هذه اللحى عن النساء، فتكون المرأة في أكمل صورة والرجل في أكمل صورة. هذا لا شك النظر في هذا والبحث في هذا والبحث في كل عضو بذاته، وينظر هذا العضو يعني كيف كمله الله تبارك وتعالى. هذه اليد، يد الإنسان من أكمل وأعظم الآلات الموجودة في الأرض كلها، فلا أكمل من هذه اليد التي تقوى فتحمل الأثقال وتضرب بها، وترق فتكتب أدق الخطوط،
وتتحرك في كل اتجاه، وهي متناسبة طولا مع جسم الإنسان تناسبا عظيما، وكذلك تناسب الأرجل. لا شك الإنسان في أحسن تقويم. فالله تبارك وتعالى يخبرنا بأنه هو الذي بنانا هذا البناء البديع الجميل، وصورنا في هذه الصورة التي هي أكمل صورة وأحسن صورة. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. فالإنسان معتدل، اعتدال القامة وقيامه على قدمين يسير عليهما وكون يديه بجواره. انظر هذا بالنسبة إلى يعني سائر المخلوقات الأخرى التي تمشي على 4 أو التي تزحف على بطنها. فشتان بين خلق الإنسان وبين يعني خلق هذه الموجودات أخرى من الحيوان. فصانع هذا لنا وفاعل هذا هو الله سبحانه وتعالى، ربنا سبحانه وتعالى، الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم. الحمد لله رب العالمين. ورزقكم من الطيبات، رزقكم فيما تأكلون وتلبسون، تأكلون وتشربون وتلبسون من الطيبات. الطيبات، انظر إلى طعام الإنسان، رزق عظيم من الطيبات. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. انظر ما نأكله ممن هو طيب الطعم، طيب الرائحة طيبة، جميل في الشكل. انظر شكل الفاكهة في أوان نضجها كيف تكون بألوانها المختلفة وأشكالها المختلفة، بهية للنظر. من الطيبات. ثم المشتهيات من لحم الطير، لحم الحيوان الطيب. فرزقكم من الطيبات طعاما وشرابا وكساء كذلك من الطيبات. فهذه نعم الرب تبارك وتعالى وإفضاله على خلقه جل وعلا. ذلكم الله ربكم، ذلكم الذي صنع لكم كل هذا هو الله. الله المعروف في هذا الاسم، الله تبارك وتعالى الذي يعرفه كل خلقه بهذا الاسم ولم يتسمى به غيره. ربكم، خالقكم، سيدكم، مولاكم، متولي شؤونكم سبحانه وتعالى. فتبارك الله رب العالمين، تبارك، تعاظم خيره وبره وإحسانه سبحانه وتعالى. فهذه كلها بركاته، خلق الأرض، خلق السماء، بناء الإنسان على هذا النحو، الرزق من الطيبات، هذا كله صنيعه. فتبارك الله، عظمت بركاته سبحانه وتعالى، عظم خيره وعم يعني فضله وإحسانه سبحانه وتعالى. الله رب العالمين، أنه رب العالمين، هو ربهم خالقهم. تبارك أنه هذه عنايته بهم سبحانه وتعالى، هذه عنايته بهم. انظر عنايته يخلق لهم الليل، يخلق لهم النهار، يخلق لهم الطيبات، يخلق البشر في أحسن صورة، يسخر له كل هذه النعم. فتبارك الله رب العالمين. هو الحي، هو الله تبارك وتعالى الحي، من صفاته سبحانه وتعالى. الحي حياة، لا شك أن حياة الله تبارك وتعالى تليق بذاته غير حياة الإنسان. الحياة بالنسبة لنا معروف، الحياة بالنسبة لنا الخلق ضد الموت، وحياتنا يعني هي مفتقرة إلى أسباب نقوم بها. فالبشر وكل الأحياء من الخلق لا يقومون إلا بأسباب لحياتهم. طعام لا بد أن يطعموه، شراب لا بد أن يشربوه، ومناخ وطقس لا بد أن يعيشوا فيه في حرارة معينة وفي أجواء معينة، وهواء لا بد أن يتنسموه. لو حبس عنهم هذا الهواء دقائق محدودة اختنقوا وماتوا وانتهوا. فحياتنا الحياة البشر بأسباب، وأما الله تبارك وتعالى فهو الحي بذاته سبحانه وتعالى، لا يحيا لا يطعم ولا يشرب. هو الحي الذي لا يموت سبحانه وتعالى، وتوكل على الحي الذي لا يموت، وهو يطعم ولا يطعم سبحانه وتعالى، هو يطعم عباده ولا يطعم سبحانه وتعالى. وقد بكت الله تبارك وتعالى النصارى في عبادتهم عيسى
وعبادتهم مريم وجعلها إلهة يعبدونها يتقربون إليه، يقول هذه أم الإله أم الرب. قال جل وعلا: ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أن يؤفكون. كان يأكلان الطعام، وهذا دليل على نقصهم واحتياجهم، وأن حياتهم لا تقوم إلا بأسباب بسبب الطعام، فهم محتاجون إليه. لو قطع الطعام عن الإنسان مات، وإن كان عيسى وإن كانت أمه، فإنه لا يحيا إلا بطعام وشراب. ثم إنه لا يكتفى فقط بأنه محتاج للطعام والشراب، بل لا بد وأن تدركه ضرورة الطعام. فمن يطعم في هذه الدنيا ويأكل ويشرب فلا بد أن تدركه ضرورة هذا من البول والغائط. تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. فالله في حياته سبحانه وتعالى مخالف لحياة الخلق. حياة الخلق حياة تقوم بأسباب، وتقوم حياة محدودة لها بداية ولها نهاية، تبتدئ بولادة وببعث، أو قبل الولادة ببعث هذه الروح، وتنتهي بحياة الموت. أما الله تبارك وتعالى فهو الأول بلا ابتداء، وهو الآخر بلا انتهاء، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. فهو الحي، الحياة التي تليق به سبحانه وتعالى، والتي تخالف حياة المخلوقين الذين لهم بدايات ولهم نهايات. هو الحي لا إله إلا هو، لا معبود يستحق العبادة إلا هو. الإله هو المعبود، الإله في لغة العرب هو المعبود، فلا إله يعني حقا إلا هو، حقا يستحق العبادة إلا هو، لأنه هو المتصف بهذه الصفات. الذي خلق الليل، خلق النهار، خلق البشر، صورهم، هو الذي يحسن إليهم، هو يعني الذي يرزقهم بهذه الطيبات. إذن هو الإله وحده سبحانه وتعالى. هو الحي لا إله إلا هو. إذن فادعوه مخلصين له الدين، فادعوه أيها المخاطبون مخلصين له الدين. مخلصين حال، يعني حال كونكم عند دعائه مخلصين له الدين، يعني غير داعين إلا هو. أما إذا دعوتم معه غيره فقد أشركتم به، وهذا ليس، لا تكونون مخلصين له الدين والله لا يقبل إلا الدين الخالص. ألا لله الدين الخالص. الدين الذي يقبله الله تبارك وتعالى هو ما كان خالصا له. أما ما كان فيه شركة يدعى الله ويدعى معه غيره فالله يتركه، كما في الحديث: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشرك. أنا الرب جل وعلا أغنى الشركاء عن الشرك. الله ما محتاج الشرك، ما محتاج إن واحد يتفضل عليه يعبد إله له ويعبد الله تبارك وتعالى، فيجعل الله تبارك وتعالى فضلا، أو يجعل الله مساوي لإلهه. الله غني عن هذا، بل الله تبارك وتعالى لا يريد إلا عبد خالص له بس، لا يعبد إلا هو. وضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. فهذا الذي فيه شركاء متشاكسون الله غني عنه. واحد يعبد له مجموعة من الآلهة فالله غني عنه، هذا لا يقبله الله تبارك وتعالى. لا يقبل الله إلا عبد يخلص دينه له، فلا يعبد إلا هو سبحانه وتعالى. فادعوه أيها العباد مخلصين له الدين، يعني غير داعين إلا هو وغير عابدين إلا هو سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: الحمد لله رب العالمين. الحمد بالألف واللام الاستغراقية، كل المحامد لله، لا حمد لغيره إلا بما ينسب له سبحانه وتعالى، وذلك أن هذا الغير ما بيدي شيء، لا ينفع شيء، لا ينفع نفسه، لا ينفع غيره. وإن نفع يعني غيره كان واسطة لهذا، فالله سبحانه وتعالى هو الذي أجرى هذا عليه. فمن نفعك بنافعة من الخلق يبقى من الله. إذا كانت الشمس نفعتك بأن دفأتك كانت السبب في حياتك، لكن من الله تبارك وتعالى. وإذا كان أبوك أو قريب أو غيره نفعك بشيء فلا شك أن هذا نفع من الله تبارك وتعالى. فالله هو الذي جعل الوالدين، وهو الذي خلق، وهو الذي سوى، وهو الذي يسر كل جريان هذه النعم.
فالله مجريها سبحانه وتعالى. فإذا كانت تصلك عن طريق الغير فإنها أصلا من الله تبارك وتعالى، وهو الذي جعل هذا الغير يجري يعني هذه النعمة إليك، وبالتالي فكل المحامد له. الحمد لله رب العالمين، الحمد كله لله رب العالمين، رب كل هذه العوالم سبحانه وتعالى. فإذا كل يعني يحمد لإفضاله وإنعامه، والإفضال كله منه. وإذا كان هناك من غيره وسيلة توصل يعني شيء من النفع لغيرها فهي من الله كذلك، فهذه لا تكون إلا من الله. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. ونقف هنا إن شاء الله، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.